السلام عليكم. غادي نبداو دابا الجزء الثاني ديال الدرس ديال لي موتور اسينكرون اللي هو خاص بلي ديماراج ديال هاد لي موتور اسينكرون. دونك لو ديماراج ديال ان موتور اسينكرون كنقصدو به هو فاش يكون الموتور حابس و وكنشعلوه، واغلبيه الوقت كنهضروا على ان ديماراج اللي هو اون شارج، الموتور هو السرعه ديالو زيرو، راكب مع لا شارج، كوبلي مع لا شارج ديالو، ديك لا ماشين اللي ندوروها بداك الموتور، كنعطيو لا بويسونس الكتريك للموتور. الموتور شنو كيدير في هاد الحالة؟ كيطبق واحد لو كوبل اللي هو لو كوبل اوتيل اللي خاصو يكون في لا فاز دو ديماراج كبر من لو كوبل ريزيستون ديال لا شارج باش الموتور يستطيع انه يدير ديك لاكسيليراسيون، يطلع السرعة ديالو ويوصل السرعة اللي غادي يدور بها هي لو بوين دو فونكسيونمون. وفي هاد الحالة تنوصلو لديك الحالة اللي قلنا ديال التوازن، لا ماشين اللي تيدور الموتور لا شارج والموتور تيدورو بسرعة وحدة وستابيليزي في ديك السرعة، وتيكون التوازن حتى في لي كوبل ديالهم، القوة اللي تيطبق الموتور على لا شارج تساوي القوة اللي كتطبق لا شارج على الموتور، لو كوبل اوتيل يساوي لو كوبل ريزيستون. ولكن في لا فاز دو ديماراج هضرة أخرى. دونك الموتور كيحتاج ان كوبل اسي امبورطون باش يقدر يدور لا شارج. وهاد العمليه ديال الديماراج مصحوبه ببعض المشاكل اللي حنايا غنحاولوا نلقاو لها حلول. حنا فاش نقولوا مشاكل اللي مرتبطه بالديماراج، هاد المشاكل كتظهر اغلبيه في لو ديماراج ديريكت. فاش نقول ديماراج ديريكت حنا غادي نشوفوا من بعد شنو هو لو ديماراج ديريكت، لو شيما الكتريك ديالو، وغنديرو في البراتيك نديرو تي بي اننا نديرو ان ديماراج ديريكت ديال ان موتور اسينكرون. ولكن بكل بساطة ان ديماراج ديريكت هو فاش كتشد الموتور تيكون طافي وكدي تلونسيه ديريكتومون، كتعطيه لا بويسونس كلها دقة واحدة، لا بويسونس الكتريك ديال الريزو اللي لا بويسونس ابسوربي كتعطيها ليه في مرة واحدة ديريكتومون. ما كاين لا مراحل، لو المرحلة وحدة تتشعل، كدوز، كتشعل السيركوي ديالك، كتكونفيرم لو سيركوي بطريقة أو بأخرى، كتعطي لا بويسونس الكتريك ديالك للموتور. هذا هو الديماراج ديريكت، هذا هو المقصود به، مرحلة وحدة ديريكتومون، ما كاين لا هادي لا هاديك. دونك الديماراج ديريكت ولا فاش نقولوا لو بروبليم دو ديماراج ولا لي بروبليم دو ديماراج كنقصدوا لي بروبليم اللي هما مرتبطين بلو ديماراج ديريكت. لي تيب دو ديماراج الاخرين اللي غنشوفوا هما حلول باش نقصوا اولا نتفاداو هاد المشاكل. اذا شنو هما المشاكل اللي مرتبطين بلو ديماراج؟ دونك الديماراج كاين مشاكل اللي هما ميكانيك. شنو هما هاد المشاكل اللي هما ميكانيك؟ دونك هنايا لو موتور تيخصو كما قلنا يعطي واحد لو كوبل ميكانيك، لو كوبل اوتيل اسي امبورطون باش يقدر يدور لا شارج. دونك هنايا كيخص ديك لا فالور ديال لو كوبل تكون مقبولة، بمعنى الا عطينا ان كوبل اللي هو قوي بزاف فالموتور غيكسيري بسرعة، ياك دغيا غادي يوصل للسرعة النهائية ديالو اللي هي لو بوين دو فونكسيونمون. وهنايا غادي نكونوا حلينا واحد المشكل وطحنا في مشكل اخر. شنو هو المشكل اللي حلينا؟ دونك الموتور فاش كيبغي يديماري المشكل الاساسي ديالو هو انه تيحتاج للتيار بزاف. فوالا، تيجر التيار بزاف، تقدر يوصل 7 ولا 8 د المرات داك لو كورون نومينال، الا ما بعض المرات حتى 10 د المرات لو كورون اللي هو تيخدم به نورمالمون. التيار تيتضاعف 8 ولا 10 د المرات التيار اللي كنخدمو به، اللي كنحسبوه في لو ريجيم بيرمانون. دونك الا كان الموتور يعني خدا عنده ان كوبل تري امبورطون، كوبل كبير مقارنة مثلا مع لا شارج ديالو، هذا خليناه انه يوصل لواحد لو كوبل كبير. شنو غادي يوقع؟ هذاك المشكل ديال التيار غادي نوعا ما
ما غاديش نطيحو في مشكل كبير، هو راه غير يجر التيار بزاف. هادي هاد المشكل ما نقدروش نتفاداوه هكا، يعني بالديماغاج ديريكت راه كيجر التيار. وغادي يقدر الموتور أنه يكسيري بسرعة، يعني دغيا غادي يوصل، دغيا غادي il va accélérer يوصل لديك لا فيتاس ديال لو بوين دو فونكسيونمون. ولكن المشكل هو أنني يعني ميكانيكمون لي بياس ميكانيك اللي كاينين تما، يعني لاكوبلومون ما بين الموتور و لا شارج براسها، الموتور براسو، يعني لي غولمون اللي كاينين تمايا، هادوك لي بياس فاش كتبقى تكسيرها تطبّق عليهم une accélération هاكا اللي هي مجهدة، مع الوقت l'usure يعني تيوقع ليهم التلف بسرعة، يقدر يتهرس شي حاجة تمايا بسبب داك الكوبل الكبير بزاف اللي غادي يكون عند الموتور. دونك الكوبل ما خصوش يكون كبير بزاف، إلا كان الكوبل يعني ناقص نوعًا ما، كان الكوبل ضعيف شوية هنايا، التيار ما غاديش يجر الموتور التيار بزاف، هو راه غيجر التيار ماشي ما غيجرش، ولكن ماشي بحال إلا كان عنده الكوبل مجهد. باش يكون لو كوب مجهد تيجر التيار كبير، ولكن ما تدومش هاد المرحلة، كتكون قصيرة، يعني دغيا تيجر داك التيار دغيا تيوصل لو بوين دو فونكسيونمون ديالو. ولكن هنا تنطيحو في مشكل اخر اللي هو مشكل ديال لوزور ميكانيك ديال لا شارج ولا ديال الموتور براسو، يعني لي غولمون ولا ديال ايتترا. إلا خلينا الموتور يعني ما يكونش عنده ان كوبل اسي امبورطون، يكون عنده واحد لو كوبل شوية ناقص شوية ضعيف، هو غيجر التيار، ولكن غيجر واحد التيار اللي هو قل شوية. ولكن هاد المدة هادي اللي غتستمر ديال الديماغاج غادي تكون طويلة، غيطول، ما يقدرش يكسيري بسرعة يوصل لبوان دو فونكسيونمون، غادي ياخد وقت طويل، وقت طويل هو تيجر في التيار، تيار كبير. يعني عاوتاني كاين مشاكل أخرى، كاين مشاكل اللي هما دي بروبليم تيرميك، لأن التيار خصكم تعرفوا أن التيار مرتبط بلي بير جول. لي بير جول هما يعني السخونية ديال الموتور مرتبطة بالتيار، لأن لي بير جول هما التيار لا ريزيستونس في التيار أو كاري. يعني كل ما كان التيار مرتفع، كل ما كانت السخونية مرتفعة، وكل ما طولنا في هاد العملية عاوتاني كل ما زاد سخون هداك الشيء، كل ما زادو سخنوا لي بوبين، وكل ما زادو سخنوا لي بوبين، راه لي بوبين كيما قلت لكم عندهم واحد درجة الحرارة، واحد ليشوفمون اللي ما يقدروش يفوتوه. الا فاتوه داك لي ماي، ديك المادة، ديك لا ماتيير ايزولونط اللي كتغلفهم، كيوقع عليها التلف، وبالتالي يوقع كور سيركوي في لي بوبين، متيبقاوش بين بوبين. يعني من ناحية أخرى عاوتاني كاين لو بروبليم ديال لا شوت دو طونسيون في الريزو. دونك داك لابيل دو كورون دو ديماراج، يعني فاش يكون لو كورون الموتور تيطلب واحد لو كورون كبير بزاف، فخصكم تعرفوا انه الريزو الكتريك ديالنا ما عندوش واحد لا بويسونس اللي هي illimitée. يعني لا بويسونس الكتريك اللي كيعطيها الريزو اللي قد يعطيها يعني محدوده. وبالتالي شنو هي لا بويسونس؟ لا بويسونس هي التوتر في التيار. بيان سور كنضربو في كوسينوسي، ولكن دابا كوسينوسي ما غايش يتغير، كنهضروا على التوتر والتيار. دونك لا بويسونس هي التوتر مضروب في التيار. الا التيار ديالي طلع بزاف، وانا لا بويسونس ديالي يعني ما محدوده، وصلنا للماكسيموم ديال لا بويسونس اللي يقدر يعطينا داك الريزو، اشنو غادي يوقع؟ هانتوما عندك التوتر مضروب في التيار يساوي لا بويسونس بقات فيكس، ما قداتش تزيد تطلع، التيار طلع، دونك اش غادي يوقع؟ لا طونسيون غادي طيح، لا طونسيون ديال الريزو غطيح. ولا طاحت لا طونسيون ديال الريزو، هادشي هذا يعني كيسبب مشاكل لكاع المستعملين ديال داك الريزو، كاع يعني كاع لي ريسيبتور الاخرين اللي كاينين راكبين في داك الريزو، كلهم تيوقعوا لهم مشاكل. وحتى الا افترضنا ان الموتور هو بوحدو اللي كاين في داك الريزو، راه حتى هو راه غيتضرر الا وقعت ليه اون شوت دو طونسيون. راه دونك هنايا لو كوبل دو ديماراج عنده علاقة مع لو كاري دو لا طونسيون، دونك il varie avec le carré de la tension. دونك بالتالي الا طاحت لا طونسيون حتى لو كوبل دو ديماراج ما غاديش يكون كافي، غادي يكون ضعيف، وبالتالي غادي نقدروا يا اما الموتور ما يقدرش يدور لا شارج،
يا إما يعني يدير ان ديماراج اللي هو trop long، يعني غيطول في لا phase de démarrage، بالتالي غيطول في داك l'appel de courant، وبالتالي مشكل. إذا لو ديماراج ديال لي موتور اسينكرون مصحوب بواحد عدد المشاكل اللي شفنا دابا. يعني كنلقاو مشاكل اللي هي دو كوبل خص يكون عنده اون فالور اللي هي مقبولة، ما تكونش كتيرة بزاف باش ما نطيحوش في دي بروبليم ميكانيك، وما تكونش ضعيفة بزاف باش ما نديروش ان ديماراج اللي هو طويل بزاف اللي هو يستغرق مدة طويلة. عاوتاني الديماراج دائما ما تيكون مصحوب ان ابيل دو كور، تنهضر على الديماراج ديريكت بيان سور، دائما ما تيكون مصحوب بواحد لابيل دو كورون تري امبورطون، يعني التيار في المرحلة الديماراج تيكون مرتفع بزاف. وهذا الشيء هذا تيسبب مشاكل لا بالنسبة ليشوفمون ديال الموتور غيسخن، لأن كما شفنا يعني السخونية مرتبطة بالتيار، لي بيغ دو جور هما المقاومة مضروبة في التيار والاستثنان. ومن ناحية أخرى إلا كان التيار تيطلع بزاف يقدر يسبب اون شوت دو طونسيون في لا لين كاملة، يعني في الريزو كامل. وإلا طاحت لا طونسيون كتسبب مشاكل لا لي زاباغي الاخرين اللي راكبين في هذيك لا لين، في هذاك الريزو، لا الموتور براسو، لانه الا كان طاحت ليه لا طونسيون ف لو كوبل ما غاديش يقدر يوصل لان كوبل امبورطون. وبالتالي يعني كنبقاو ندورو في هاد الحلقة هادي في هاد المشكل هذا ما كنلقاوش ليه الحل. دونك حنايا في هاد لابارتي اللي غادي نشوفو ديال لي ديماراج، غادي نشوفو لو ديماراج ديريكت كيفاش كيدار، لان تا هو تيستعمل واخا فيه هاد المشاكل تا هو تيستعمل. بعض المرات تيكون الموتور اللي ما عندوش اون بويسونس كبيره، يعني نقدروا نديرو ليه ان ديماراج ديريكت، اولا يعني ما كاين بعض المرات كاين دي موتور بحال دابا في التي بي راه غادي نديرو ديماراج ديريكت وما غاديش ما غاديش نلقاو مشكل، يعني ما غطيح لا طونسيون، ما غاديش تبقى اون شوت دو طونسيون في الريزو لا والو، لان الموتور اصلا عندنا ان موتور اللي ما عندوش اون بويسونس كبيره بزاف. وعاوتاني من ناحية أخرى غنديرو ليها ديماراج اللي هو افيد، ما غاديش نديماريو اون شارج، بالتالي هاد المشكل ما غاديش يكون يعني كبير. لأن المشكل كما قلت لكم تيكون ملي تيكون ان ديماراج ديريكت اون شارج. وكما قلنا دونك بما ان الديماراج ديريكت فيه مشاكل غادي نشوفوه بيان سور تا هو، وغادي نشوفو الحلول ديال هاد المشاكل، يعني لي زوطخ تيب دو ديماراج اللي هما عبارة عن حلول ديال المشكل ديال الديماراج. وكلهم هاد الحلول هادو كما غادي نشوفوهم يعني من هنا لقدام كلهم تيرتكزو على فكرة وحدة. اشنا هي هاد الفكرة؟ هي اننا كنعطيوش ما تنعطيوش للموتور لا بويسونس كاملة، تنعطيوها ليه عبر مراحل. يعني لي ديماراج كلهم اللي غادي نشوفو سواء ديماراج ايطوال تريونغل ولا باغ اليميناسيون دو ريزيستونس ولا ايتترا ولا الاخرين، كلهم تيرتكزو على هاد الفكرة هادي، وان الموتور بدل ما نديرو له ديماراج ديريكت اون فوا كتشعلو كيولي عندو لا بويسونس د الريزو كامله، يعني تحت التصرف ديالو يقدر يجبد منها. ما كنعطيوهاش ليه كامله، كنعطيوه كل عبر مراحل، كنعطيوه داك لا بويسونس في مراحل باش كنقدو من جهه يعني نحدو من ديك لا شوت دو طونس من ديك لابيل دو كورون، يعني باش ما نطيحوش في لا شوت دو طونسيون ايتترا. ومن ناحيه اخرى كيخص يعني نحرصوا على انه لو كوبل اللي كيكون عند الموتور في الديماراج يكون ان كوبل اللي هو كافي باش نقدروا نديماريو لا شارج. دونك هذا هو لو كومبرومي دو ديماراج، ولا المشكل ديال الديماراج اللي كنبغيو نلقاو ليه هاد الحل هذا. غادي نشوفوا دابا لي انستالاسيون الكتريك دو ديماراج، يعني لي شيما ديالنا الكتريك ديال الديماراج. دونك بالنسبه لي شيما الكتريك اللي غنشوفو كيتكونوا من جوج ديال لي سيركوي ماشي واحد، يعني جوج ديال لي بارتي. دونك لي شيما الكتريك ديال الديماراج اللي غادي نخدمو عليهم كاين فيهم اون بارتي ديال البويسونس
اللي غنسميوها لو سيركوي دو بويسونس، واللي هي اللي كيكون فيها الموتور. هي عاد داكشي تسمات لو سيركوي دو بويسونس، هو اللي فيه الموتور ديالنا اللي غادي نديرو ليه الديماراج. وغنشوفو لا بارتي دو كوموند اللي هي ديال التحكم، اللي يعني سيركوي كيتحكم في سيركوي. دونك هادي هي طريقة الخدمة اللي كنخدمو بها. كنظن راه شفتو هادشي في دي موديل في بروميير اني، ولكن غادي نعاودو نشوفوه دابا. قبل ما ندوز لي سيركوي دو كوموند و سيركوي دو بويسونس كيفاش كنحصلو عليهم ايتترا، غادي نشوفو دابا هادوك لي كومبوزون اللي غنبقاو نخدمو بهم، لي كومبوزون الكتريك اللي غادي نخدمو بهم، و لي سيمبول ديالهم والشكل ديالهم وكيفاش نستعملوهم والدور ديال كل واحد فيهم. اول كومبوزون غنبداو به هو لو كونتاكتور. دونك لي كونتاكتور اللي غنخدمو بهم هما هادو اللي كتشوفو في الصورة. وهنايا انا قسمت لكم يعني على جوج. دونك كيما قلت كاين لي سيركوي دو كوموند و لي سيركوي دو بويسونس. هاد لي كومبوزون الكتريك كاينين فيهم اللي غادي نخدمو بهم غير في لي سيركوي دو بويسونس بوحدهم، وما غاديش يكونوا في لي سيركوي دو كوموند. كاين اللي غادي يخدموا لينا غير في لي سيركوي دو كوموند وما غاديش نستعملوهم كاع في السيركوي دو بويسونس. وكاينين اللي غادي يكونوا حاضرين الا فوا في السيركوي دو كوموند وفي السيركوي دو بويسونس بجوج في نفس الوقت. مثلا الكونتاكتور. دونك هنايا الا لاحظتوا انايا رسم، اني حطيت التصويره ديالو هنايا وهنا، يعني غادي نستعملوه في الكوموند ونستعملوه في البويسونس. هادوك لي بور اللي ضارب عليهم بالاحمر مثلا في الجهه الكوموند تلقاوني ضارب على هادوك لي بور L1 L2 L3 و T1 T2 T3، يعني هادوك ممنوع تبرونشيهم في السيركوي دو كوموند. غتلقاهم في الجهه ديال البويسونس ما ضاربش عليهم، ولي بور الاخرين اللي هما ما ضربتش عليهم في الجهه ديال الكوموند ضارب عليهم في الجهه ديال البويسونس، يعني ممنوع تستعملهم في السيركوي دو بويسونس. فوالا. دونك الكونتاكتور شنو هو؟ الكونتاكتور هو كما كتشوفوه في الصوره، هو عباره عن قطع تيار صافي، بحال قطع التيار اللي كنستعملوه مثلا باش نشعلو ونطفي شي بوله بحال هاد الشكل. غير هو هذا قطع تيار اللي هو تريفازي، زائد نقدر ندير ليه لا كوموند يعني الكتريك. غنشوف بهذاك الرمز ديالو في البويسونس. في البويسونس كما كتشوفوا هو عباره عن ان انترربتور تريفازي عنده ثلاثه ديال تيقطع على ثلاثه ديال لي فاز، يحل عليهم ويقطع عليهم. دونك الكونتاكتور الرمز ديالو هو هذا، وكنبرونشيه في لا بويسونس يعني في السيركوي دو بويسونس في هادوك لي بور L1 L2 L3، وكنخرج من T1 T2 T3. الترتيب زعما هنايا واش دخلتي من L ولا دخلتي من T ما تيهمش، يعني بحال بحال. ما عدا الا كنتي غادي تركب غولو تيرميك، الجهه ديال T هي اللي تيركب فيها الرولي تيرميك، هي اللي فيها واحد بحال واحد البلاستيكه خارجه، الا درتيها من الجهه الاخرى كيبقى الرولي عوج. حنا غادي نشوفوه من بعد. دونك هذا هو الرمز ديالو في البويسونس. في الكوموند الرمز ديالو عنده جوج رموز، وراه بياسه وحده كما كتشوفوا، هو واحد اللي كاين. دونك اولا كيفاش كيشتغل الكونتاكتور. دونك قلت لكم هو عباره عن قطع تيار تريفازي اللي عنده اون كوموند الكتريك. دونك هاد الكونتاكتور عنده لداخل واحد لا بوبين، راه هي اللي مرسومه لتحت ومسميها A1 A2. دونك هنايا ديك لا بوبين عندها اون اليمونطاسيون تتاليمونطا، هي اللي كندير في السيركوي دو كوموند. السيركوي دو كوموند الدور ديالو اصلا هو اليمونطي لا بوبين ديال الكونتاكتور ويقطع عليها الضوء. فاش كيعطيها الضوء، فاش يعطيها لا طونسيون، يعطيها التيار، تتاليمونطا ديك لا بوبين، كتخلق واحد المجال مغناطيسي. اشنو كيوقع؟ الكونتاكتور في السيركوي دو بويسونس كيتسد. يعني شنو وليت تندير دابا؟ كنستعمل واحد السيركوي بسيط كناليمونطي به هذيك لا بوبين ديالي، ياك؟ فاش كناليمونطيها كتخلق داك المجال المغناطيسي، كيتجر الكونتاكتور، كيتسد على من؟ تيتسد على السيركوي دو بويسونس. كنقطع على لا بوبين ديالي، كيتحيد داك المجال المغناطيسي، الكونتاكتور كيرجع لبلاصتو، كيتحل السيركوي دو بويسونس. يعني انا وليت دابا بدل ما نبقى نشعل ونطفي بيدي، وليت كنشعل ونطفي
باستعمال ان سيركوي دو كوموند. فوالا. دونك هذا هو الرمز ديال الكونتاكتور في السيركوي دو كوموند، يعني لا بوبين ديالو هي هادي الرمز ديالها. بالاضافه لهذا الشيء الكونتاكتور تيعطيوني معاه واحد لو كونتاكت اضافي واحد، هو هذاك لو كونتاكت اللي مكتوب عليه 13 14، ان كونتاكت اللي هو ان او، يعني نورمالمون اوفير، يعني في الحاله الطبيعيه ديالو راه هو محلول. يعني شنو هي الحاله الطبيعيه ديالو؟ فاش يكون الكونتاكتور نون اليمونتي، لا بوبين نون اليمونتي ما عطيهاش لاليمونطاسيون، تيكون محلول. يعني فاش كتاليمونطيها الكونتاكت 13 14 كيتسد، وهذاك لو كونتاكت عنده دور ديالو كنستعملوه في بزاف ديال الحاجات غادي نشوفوهم من بعد. المهم هو تفهموا دابا برانسيپ دو فونكسيونمون ديالو، شكون هما لي بور اللي كنستعمل في الكوموند، شكون هما اللي كنستعمل في البويسونس، وشنو هو الرمز ديالو في السيركوي دو بويسونس والرمز ديالو في السيركوي دو كوموند. وغتلاحظوا هنا انني سميتو نفس السميه في كاع البلايص اللي كنرسمو فيها الكونتاكتور. المشكل ديالو اللي كيخلي بزاف الناس ما يفهموش هو انني كنرسمو في بزاف د البلايص وهو راه غير بياسه وحده، غير كومبوزون واحد. تنرسموه في البويسونس وتنرسموه في الكوموند لا بوبين ديالو، ونقدر الا احتاجيت داك لو كونتاكت 13 14 نرسمو حتى هو، وتنسميهم نفس السميه كاملين. لو كومبوزون الثاني اللي غنشوفو هو لي كونتاكت اوكسيليير. اوكسيليير يعني اضافي. بعض المرات هذاك لو كونتاكت 13 14 ما تيقدنيش، تنحتاج لدوطخ كونتاكت اللي هما نورمالمون اوفير، او لا العكس اللي هما نورمالمون فيرمي اللي هو ان سي. لوكسيليير ولا الكونتاكت اوكسيليير اللي هو هاد اللي كتشوفو، شوفوا بلاصه البويسونس درت علامه حمراء، يعني ما تيتستعملش في البويسونس، كيتستعمل غير في الكوموند فقط. كيفاش تيشتغل هاد الكونتاكت هذا؟ هاد الكونتاكت ماشي بحال الكونتاكتور ما عندوش اون بوبين. هو كاينين بعض الوحدين عندهم لا بوبين ديالهم وتيتاليمونطاو حتى هما. هذا اللي مرسوم هنايا ما الا زعما اللي مصور هنايا هذا ما عندوش. دونك كيفاش كيخدم؟ تركبو فوق من الكونتاكتور. ملي تركبو فوق الكونتاكتور تيولي كيتسمى بسميت الكونتاكتور، يعني بحال تيولي الكونتاكتور تزادوا عليه هاد الربعه د لي كونتاكت، وترمز ليهم دوك الرموز اللي كتشوفوا لتحت. الا كان نورمالمون اوفير راه تندير ليه داك الرمز ديال اوفير، كان فيرمي تندير ليه الرمز ديال فيرمي. دونك اللي نورمالمون اوفير مع حد الكونتاكتور مازال ما دايش ليه الضو في لابوبين ديالو راه محلول، ولي نورمالمون فيرمي ما حد مازال ما دايش لا طونسيون، ما كاين لا كورون، لابوبين نون اليمونتي تيبقاو مسدودين. فاش الكونتاكتور اللي راكب عليه هاد لوكسيليير هذا كيتاليمونطا، كلشي تيتقلب ليه ليطا ديالو، لي اوفير تيتسد واللي فيرمي تيتحل. كاين ان اوتر تيب دو كونتاكت اوكسيليير اللي هو لي كونتاكت اوكسيليير اللي هما طومبوريزي، كنسميهم لي كونتاكت طومبوريزي هكا. دونك هادو بحال لوكسيليير هما دي كونتاكت اضافيين اللي كيتزادوا من فوق الكونتاكتور، غير هما ماشي دي كونتاكت انستونطاني. دونك داك الاوكسيليير كاين اللي تيقول ليه دي كونتاكت اللي هما انستونطاني، يعني في اللحظه ديالو في البلاصه كان محلول الكونتاكتور، عطيتيه لاليمونطاسيون تيجر معاه هذاك لوكسيليير في البلاصه اللي محلول تيتسد واللي مسدود تيتحل، يعني انستونطاني. بالنسبه لهذا اللي هو لي كونتاكت اللي هما طومبوريزي ماشي انستونطاني. يعني تيحسبوا واحد المده اللي انت كتريقلها عليهم. راك شو داك الزر اللي تيدور فوق منه، يعني كدورو كتزيد في ديك المده ولا كتنقص فيها. وهنا كاين جوج الانواع ديال لي كونتاكت طومبوريزي. كاينين اللي هما اون ديلاي، راه الا شفتو راه مكتوب، راه تيبانو بحال بحال، ولكن شوفوا مزيان الكتابه اللي مكتوبه عليه. كاين اللي مكتوب فيه ترافاي وكاين اللي مكتوب فيه غوبو. كاين اللي مكتوب فيه اون ديلاي يعني ترافاي، وكاين اللي مكتوب فيه اوف ديلاي غوبو. دونك هادو دي كونتاكت اللي كاين عنده حتى هو دي كونتاكت اوفير ودي كونتاكت فيرمي، نورمالمون اوفير ونورمالمون فيرمي. غير هو هادو فاش الكونتاكتور ديالي حتى هما تيركبو قلت لكم على الكونتاكتور، يعني فاش الكونتاكتور ديالي وتيتسماو بسميت داك الكونتاكتور اللي راكبين عليه، بحال الشكل ديال لي زوكسيليير اللي هما انستونطاني. غير هما هادو فاش الكونتاكتور كيجرهم
هادوك لي بور ديالهم سواء لي نورمالمون اوفير ولا لي نورمالمون فيرمي، ليطا ديالهم ما كيتقلبش سور بلاص، تيكون عندهم واحد الروتار، يعني ديلاي كيسموهم، اللي هو اون ديلاي. الروتار كيديرو في اللحظه ديال اون مع الشعيل، يعني كان مثلا اوفير، فاش كيجر الكونتاكتور تيبقى اوفير تيتعطل عاد كيتسد. كان فيرمي كيبقى فيرمي، تيبقى تيتعطل شويه عاد كيتسد، تيبقى هكاك طالما الكونتاكتور اليمونتي. اون فوا تطفي الكونتاكتور كيرجع لبلاصتو في البلاصه، وما تيديرش ان روتار في الطفيان. هذا اللي هو اون ديلي. اللي هو اوف ديلي كيخدم بالمقلوب، مع تيشعل الكونتاكتور كان اوفير راه كيتسد، كان فيرمي كيتحل في البلاصه. ولكن فوقاش هو تيدير روتار حتى الاوف، حتى كتطفي الكونتاكتور هذا ما تيرجعش لبلاصتو، ما تيرجعش لبلاصتو سور بلاص. كان مثلا اوفير وتسد، تيبقى مسدود واحد شويه على حسب المده اللي قلتي عليها، عاد كيرجع يتحل. والفيرمي عاوتاني بالمثل. داكشي راه سماه اوف ديلاي، يعني لو غوطار عنده في اللحظه ديال الطفيان ديال الاوف. غادي نشوفوهم الفونكسيونمون ديالهم يعني بالتفصيل اكثر من بعد. الكومبوزون الاخر اللي غادي نلقاو غنستعملوه هما لي بوطون بوسوار. هادو بيان سور تيكونوا في السيركوي دو كوموند فقط وما تيكونوش في السيركوي دو بويسونس. لي بوطون بوسوار فيهم جوج انواع ديال لي بوطون، كاين اللي هما نورمالمون اوفير، كاين اللي هما نورمالمون فيرمي. ردوا البال للرموز. دونك الا كان ان بوطون بوسوار شوفوا الرمز ديالو كي داير، كان طومبوريزي راه شفنا الرمز ديالو كيفاش داير. دونك اللي هما اون ديلي راه كتشوفوا القوس تيشوف دائما للفوق، واللي هما اوف ديلي راه فيهم داك القوس تيشوف ديما لتحت. لي كونتاكت ديال لوكسيليير ولا ديال الكونتاكتور هذوك ما فيهم حتى شي رمز، يا اما محلول يا اما مسدود. دونك هنايا لي بوطون بوسوار راه كيما قلنا كاين اللي هو نورمالمون اوفير ولا نورمالمون فيرمي. اللي هو نورمالمون اوفير الا ما وركتيش عليه راه محلول، هما اللي تيكونوا في الغالب خضرين. واللي نورمالمون فيرمي راه تيكون مسدود حتى تورك عليه عاد تيحل، اللي هما في الغالب تنستعمل تيكون اللون ديالهم احمر. حنا غادي نشوفوهم عاوتاني الاستعمال ديالهم بالتفصيل اكثر. كاين اللي فيهم جوج بحال هذا اللي كتشوفوا، كاين اللي فيهم ثلاثه، يعني فيهم كتلقى فيهم واحد حمر وجوج خضر، يعني واحد اللي هو نورمالمون فيرمي وجوج اللي هما نورمالمون اوفير. لو كومبوزون اللي غادي نشوفو واحد اخر هو يعني لو غولي مانيتو تيرميك ولا لو غولي تيرميك. دونك على حسب، اولا لو غولي مانيتيك. دونك انا نشوفو، دونك هنايا هاد لو غولي هذا الدور ديالو هو الحماية فقط. دونك نقدروا نستغناو عليه، ولكن من الاحسن يكون الدور ديالو قلنا هو الحماية. الا وقع شي مشكل، هاد المشكل هذا يقدر يكون لا ناتور ديالو مانيتيك ولا يقدر يكون لا ناتور ديالو تيرميك ولا بجوج، يعني مانيتو تيرميك. دونك هذا اللي رسمت لكم هنايا ان غولي اللي هو مانيتو تيرميك. دونك باش نعرفها، دونك هنايا الا كان عندي في الرمز ديالو غير هكا مربع راه تيرميك، كان غير نصف دائره راه مانيتيك، كانوا بجوج راه مانيتو تيرميك، تعطي اون بروتيكسيون مانيتو تيرميك. هذا كيتستعمل في الكوموند وفي البويسونس بجوج. دونك الرمز ديالو في البويسونس هو هذا اللي كتشوفوه. كما قلت لكم على حسب لا ناتور ديالو. كيفين تيركب هذا؟ تا هو تيركب في الكونتاكتور، تيركب في الجهه اللي فيها تي واحد تي جوج تي ثلاثة ديال شي كونتاكتور. هادوك السنان اللي خارجين منه هما اللي تيتخشاو في الكونتاكتور. وكيبقى الجهه الاخرى تنخرج منها الخيوط ديالي التريفازي. هادوك اللي ضارب عليهم ممنوع يتستعملوا في البويسونس، يعني ديك كما شرحت لكم من قبل. عاوتاني في لا كوموند كيتستعمل عاوتاني، ماشي البلايص اللي ضارب عليهم ولكن البلايص الاخرين. وهنا كنستعمل يا اما ديك 95 96 اللي هي نورمالمون فيرمي، اولا 97 98 اللي هي نورمالمون اوفيرت. والرمز ديالها نتوما شوفوه كيفاش داير، الرموز راه مهمه. وكما السميه مثلا سميناه اف واحد، السميه اللي سميتو في الكوموند هي اللي نسميه في البويسونس. دونك هنايا هادو كما قلنا اللي هو نورمالمون فيرمي تيبقى مسدود طالما ما وقع حتى شي مشكل، راه مسدود. وقع شي مشكل
تيقطع. وفين كنستعملوه في الغالب كنستعملوه في البداية ديال السيركوي دو كوموند، في الأول هو الأول تنحطو. إلا مشى وقع شي مشكل تفتح هاد الكونتاكت وتيقطع على السيركوي دو كوموند، السيركوي دو كوموند إلا قطعتي عليه نورمالمون تيخصو تيحبس ليا الموتور، تيقطع لاليمونطاسيون على لي كونتاكتور كاملين كيتحلو هو الموتور سكت حبس. دونك باش ندير لا بروتيكسيون ديالو. وبالنسبة لهاديك 97 98 هاديك تنستعملوها في الغالب إلا بغينا نديرو شي ألارم ولا شي بولا اللي كتشعل إلا وقع شي مشكل يعني في السيركوي. دونك طالما ما كاين حتى مشكل راه مفتوحة، وقع شي مشكل راه كتسد وكتشعل ديك البولا ولا ديك الالارم كتصوني. لو كومبوزون الاخر اللي غنشوفوه هو لو موتور. دونك هو اللي الهدف ديالنا هو نديرو ليه الديماراج. دونك هنايا الا شفتو الموتور ما كاينش في السيركوي دو كوموند، كاين غير في السيركوي دو بويسونس. وهنا الرمز ديال الموتور كيختلف على حسب النوع ديالو. كان ان موتور اكاج عادي اللي فيه ستاد لي بورن راه هو الرمز ديالو دواره وحده. ولا لاحظتو ترسم غير 3 د لي بورن، 3 الاخرين ما رسمتهمش. علاش؟ حيت تندير فيهم الكوبلاج في الغالب تيبقى ثابت طيلة الاشتغال ديال الموتور تيبقى ثابت. حالة وحدة ديال واحد النوع ديال الديماراج اللي غنشوفوه اللي هو الديماراج ايطوال تريونغل، اللي فيه اصلا الكوبلاج كيتبدل من ايطوال لتريونغل. في هاد الحالة هاد الموتور هذا غادي نخرجو منه 6 ديال الخيوط، 3 من هاد الجهة و 3 من هاد الجهة، لان الكوبلاج مبقاش ثابت. ولكن في الغالب ترسم غير 3 اخرين ما ترسمهمش لان الكوبلاج ما كيتغيرش. النوع الثاني ديال الموتور اللي فيه جوج دوارات اللي كتشوفو هو الموتور اغوتور بوبيني ولا اباغ. هذا كما قلت لكم كاين عنده بوبين اللي خاصه بالروتور. هنا حتى هو كنرسمو ليه غير 6 د لي بورن. هو راه عنده 9، عنده 6 ديال الستاتور رسمنا منهم غير 3 اخرين ما رسمناهمش، درنا فيهم الكوبلاج في الغالب ما تنغيروهش. هما اللي خارجين من الدواره البرانيه، والدواره الوسطانيه دوك 3 اللي خارجين منها هما دوك 3 اللي لتحت ديال الروتور. دونك فوالا هادو هما لي سامبول ديالنا كاملين. دابا غادي ندوزو نشوفو ان شيما ديال الديماراج، نشوفو لو ديماراج ديريكت ونشوفوه مزيان نشرحوه باش في الحصه الجايه نديرو يعني التي بي ديالو. اذا غادي نشوفو دابا لو ديماراج ديريكت ان سول سونس دو روتاسيون، يعني ديماراج ديريكت والموتور عنده لا بوسيبيليتي ملي كنشعلوه يدور في اتجاه واحد. من بعد نشوفو كيفاش نقدروا نديرو ليه نعطيو لا بوسيبيليتي يدور في جوج اتجاهات، يعني ديماراج ديريكت اللي فيه دو سونس دو روتاسيون. دابا غنشوفو ان سول سونس دو روتاسيون. دونك كما قلنا تنخدمو جوج ديال لي سيركوي. السيركوي دو بويسونس هو السيركوي الاساسي اللي فيه الموتور، نتوما كتشوفوا الموتور دابا مرسوم، والريزو الكتريك تريفازير مازال ما برونشيتهمش. دونك نورمالمون ديماراج ديريكت اسهل حاجه نشدو نبرونشيه بحال هاد الشكل هذا. كل يعني الموتور ديالي داير ليه ان سيغتان كوبلاج، هو ايطوال لا تريونغل راه مرسمناش دابا الكوبلاج بما انه ما كيتغيرش كنا كنخليوه ترسموه غير 3 بون بحال هكا. دابا هذا راه ديماراج ديريكت ولكن ماشي ديماراج اللي براتيك. دابا الموتور هو راكب ديريكتومون في لا لين، دونك الا يعني عطينا لا طونسيون لا لين ديالنا راه غيدور الموتور، قطعنا على لا لين كامله راه غيطفى الموتور. ما خدمنا دابا لا بالسيركوي دو كوموند لا والو، غير في السيركوي الاساسي اللي هو السيركوي دو بويسونس. كما قلنا حنايا هاد الطريقه هادي ماشي براتيك. دونك شنو غادي نديرو؟ نحاولوا نزيدو نحسنوا هادشي هذا، وغادي نديرو ان كونتاكتور اللي غادي يبقى يشعل ويطفي يعني بالنسبه لهذا الموتور هذا. دونك نرسم الكونتاكتور ديالي، هو الرمز ديالو. الكونتاكتور قلنا هو عباره عن قطع تيار تريفازي، نسميوه شي سميه مثلا نسميوه KM1 مثلا. دونك هاد الكونتاكتور هذا
الدور ديالو هو يبقى يطفي ويشعل على هذا الموتور بوحدو بلا ما نضطروا اننا نطفيو ونشعلوا الريزو ديالنا كامل. هاد الكونتاكتور قلنا هنايا فين غادي هو الحلقة الوصل ما بين السيركوي دو بويسونس والسيركوي دو كوموند. دونك الكونتاكتور ديالي عندو ديك لا بوبين ديالو اللي عندها لي زونطري A1 A2. مني غادي نبقى نعطيها لاليمونطاسيون في السيركوي دو كوموند، فالموتور ديالي غيدوز ليه التيار وبالتالي غيشعل. من نقطع عليها هنايا في السيركوي دو كوموند الموتور ديالي غادي الكونتاكتور ديالي غيتحل والموتور غيطفى. دونك انا دابا ولي عندي ان سيركوي دو كوموند. دونك السيركوي دو كوموند هو ان سيركوي اللي هو مونوفازي فيه فازو نوتر. الدور ديالو هو نبقى نتحكم في لي كونتاكتور اللي كاينين في السيركوي دو بويسونس. دونك انا دابا وليت كيخصني نتحكم في هذيك A1 A2. دوزت ليها لا طونسيون تيشعل الكونتاكتور، قطعت عليها تيطفى الكونتاكتور. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نزيد دي بوطون بوسوار باش نبقى نشعل. اولا باش نبقى نشعل هاد الكونتاكتور ديالي نزيد ان بوطون بوسوار اللي هو ناخدو مثلا البوطون بوسوار اللي هو نورمالمون اوفير، سميه مثلا شي سميه مثلا S1. دونك ملي كنورك على هاد البوطون S1 تدوز لاليمونطاسيون في لابوبين بين A1 و A2 تيتسد الكونتاكتور هو دار الموتور. حيت يدي البوطون بوسوار راه فيه رسور كيتحل وكيطفى الكونتاكتور ديالي. هاد الطريقه عاوتاني ماشي براسيك، يعني ماشي عمليه، لان ما غاديش نبقى انا بغيت نخدم هاد الموتور هذا 6 سوايع واش نبقى مورك على هاد البوطون 6 سوايع، لا. دونك هنايا شنو كنديرو؟ كنستعمل واحد الكونتاكت اون باراليل مع هاد المارش. هاد الكونتاكت كيفاش بغيتو يخدم؟ بغيتو منين نورك على المارش يتسد ويبقى مسدود طالما انايا يعني واخا نحيد يدي على داك المارش راه تيردو. يعني المارش هو هاد البوطون بوسوار هذا اللي بوطون بوسوار اللي كيدير الدور ديال المارش، كيشعل اون. دونك هاد المارش هذا فاش كنورك عليه راه كنحيد يدي كيرجع لبلاصتو لان عنده روسور بوطون بوسوار. ولكن داك الكونتاكت اللي درت اون باراليل معاه بغيتو يبقى مسدود، واخا نحيد يدي انايا على المارش يبقى هو اون باراليل مسدود ومدوز ليا التيار يعني في السيركوي ديالي الكوموند، وبالتالي لا بوبين تبقى دايز ليها لاليمونطاسيون الموتور يبقى شاعل. دونك هذا ملي تنجيبو من الكونتاكتور نيت. هو داك الكونتاكت نسميه بسميت الكونتاكتور، هو داك الكونتاكت اللي عنده الرقم ديالو 13 14. ان كونتاكت نورمالمون اوفير اللي كينتمي للكونتاكتور. كيفاش يخدم هذا الكونتاكت هذا؟ اذا فاش كنوريك انا على البوطون بوسوار S1 كندير لاليمونطاسيون ديال لا بوبين ديال الكونتاكتور كيتسد. ملي كيتسد الكونتاكتور راه كيتسد حتى في البويسونس كيدور الموتور او ميم طون. هاد الكونتاكت 13 14 حتى هو تيتسد وتيبقى مسدود طالما لا بوبين اليمونطي هو اللي تيبقى مدوز ليها اصلا ديك لاليمونطاسيون اللي بغينا. فاش نبغي نطفي انا شنو غادي ندير؟ غادي نزيد واحد لو بوطون هنايا اللي غادي يلعب الدور ديال لاغي. غنزيد هنا واحد لو بوطون اللي غادي يدير الدور ديال لاغي، ان بوطون اللي هو نورمالمون فيرمي. دونك الا ما وركتش عليه راه تيخلي الدارة مسدوده. سميه مثلا S0 وغيلعب الدور ديال لاغي. دونك اول كيما قلنا الموتور ديالنا خدام، يعني داك الكونتاكت 13 14 هو اللي مسؤول مدوز التيار لا بوبين. اون فوا غنورك على S0 كنقطع لاليمونطاسيون على لا بوبين كيتحل الكونتاكتور ملي كيتحل الكونتاكت 13 14 يرجع محلول. واخا نحيد يدي على لاغي يرجع يتسد تاني، ولكن صافي سي ترو طار اللي كان مدوز لاليمونطاسيون اللي هو 13 14 رجع تحل. دونك انا دابا درت ان ديماراج اللي هو يعني ديريكت. شنو باقي خاصني؟ باقي خاصني الا بغيت نزيد لا بروتيكسيون.
دونك غادي نزيد كما قلنا لو غولي مانيتو تيرميك ولا الغولي تيرميك على حسب شنو. انا غنرسم هنا غولي مانيتو تيرميك اللي كيعطي لا بروتيكسيون مانيتيك و تيرميك en même temps. الرولي كنرسمو هنايا قبل الموتور بحال هاد الشكل هذا، و اون براتيك راه كما قلت لكم هو عنده دوك السنان كيتخشى في الكونتاكتور. دونك هنايا الكونتاكتور راه كتكون مكتوبه عليه L1 L2 L3، والجهه الاخرى مكتوب فيها T1 T2 T3 حتى دونك كنجي كنخشي في هذيك البلاصه اللي فيها T1 T2 T3. نسميوه مثلا F1، وكنعاود نزيد نستعملو في سميتو في السيركويت كوموند. دونك فين كنرسموه في السيركويت كوموند قلنا كنرسموه في البدايه هنا ديال السيركويت كوموند، باش الا وقع شي مشكل هو اللي كاين في الاول، وقع شي مشكل في السيركوي ولا شي حاجه، دونك لو كونتاكت فيرمي ديالو هو اللي غنرسم دابا هنايا. نسميه بنفس السميه ديالو، سميتو هنا F1 في البويسونس هنا سميه F1. دونك هذا هو الكونتاكت اللي كنا قلنا سميتو 95 96. دونك الا وقع شي مشكل في السيركوي ديالي هذا كيتفتح وتيقطع على السيركويت كوموند، وبالتالي حتى في البويسونس السيركوي ديالي كيطفى. دونك انا دابا عندي الديماراج ديالي خدام مزيان. شنو نقدر نزيد كاع الا بغيت نزيد شي حاجه؟ الا مثلا بغيت نزيد مع الكوموند، بغيت نزيد السينياليزاسيون، بغيت نزيد مثلا شي بولات اللي هما كيديروا لا سينياليزاسيون. نزيد مثلا واحد لا لومب اللي هي فيرت اللي كتشعل فاش يكون الموتور شاعل، وواحد لا لومب اللي هي روج اللي كتشعل فاش يكون الموتور طافي. ولا بغينا نزيدو واحد لا لومب مثلا اورانج مثلا اللي كتشعل الا وقع شي ديفو، يعني ان ديفو في السيركوي اللي يعني الرولي هو اللي قطع. دونك بالنسبه لهادي نبداو بهادي هي الاولى ديال الديفو. لا لومب ديال الديفو كنا كنديروها مع الاوفير، الكونتاكت اوفير ديال لو رولي اللي هو 97 98. نسميه بنفس السميه ديال الرولي اللي سميتها. دونك هذا هو 97 98. وقع شي مشكل في الرولي ديالي في السيركوي، الرولي غادي يفتح 95 96 يقطع على السيركويت كوموند ويسد 97 98 ويشعل ليا ديك لا لومب ديال الديفو. بالنسبه لا لومب اللي كتشعل فاش يكون الموتور شاعل، دونك هاد لا لومب هادي غادي نديرها مع واحد الكونتاكت اللي كيتسد فاش يكون الموتور شاعل وكيتحل فاش يكون الموتور طافي. شكون هو هاد الكونتاكت هذا؟ هو 13 14 مثلا، الكونتاكت نورمالمون اوفير اللي كينتمي للكونتاكتور. غير هو هنايا واحد الملاحظه باش من المهم ما نعاودوش نرجعوا لها تاني، ديروش هاد الخطا هذا في البراتيك. كاين اللي كيجي وكيدير البوله من هاد الجهه هادي بحال هكا، تيدير الكونتاكت هنا، يقدر ما يوقع حتى مشكل. ولكن في هاد الحاله اللي تنهضر عليها دابا، الا جا ودار بحال هكا هنا الكونتاكت 13 14 ودار هنا لا لومب فيرت في هاد الجهه، شنو غادي يوقع؟ دونك 13 14 كاين غير واحد، ما كاينينش بزاف، كاين غير واحد. الا درتيه من هاد الجهه شوفوا مزيان، دونك واخا راسموه جوج جوايه، راسموه هنايا وراسموه هنا، راه واحد اللي كاين، مكاينينش جوج. دونك هنايا 13. دونك شنو غادي يوقع؟ 13 من هاد الجهه هادي راه راكبه ديريكتومون مع الفاز ياك، و14 راكبه هنايا ديريكتومون مع الفاز. يعني بحال جيتي درتي واحد الخيط ودرتي ليه بحال هكا لصقتيه هنا
دونك فاش كيتسد هذا راك لاقيتي ديريكتومون الفاز والنوتر ديالك ديريكتومون بلا حتى شي ريزيستونس بيناتهم، يعني مكاينش البولا بيناتهم، وهذا تيسبب كور سيركوي. شحال من واحد تيدير بحال هكا في البراتيك تيوقع ليه كور سيركوي وما تعرفش منين جا هاد الكور سيركوي. دوك انا احترمت السيركوي ديالي 100% وما عرفتش منين جاني هاد الكور سيركوي منين جاك. دونك الا استعملنا نفس الكونتاكت بحال هكا 13 14 دو فوا بحال هاد الشكل، راه هو كاين واخا مرسوم جوج مرات راه هو كاين في الواقع مره واحده. دونك سكيف كتلقى 13 في هاد الجهه راها راكبه مع الفاز، ومن الجهه الاخرى 14 راها هنايا راكبه مع النوتر، يعني ديريكتومون راكبه مع النوتر. سكيف فاش كيتسد تيوقع كور سيركوي. دونك دائما باش تفاداو نتوما هاد المشاكل ديروا البولات من الجهه الاخرى ولي كونتاكت من يعني كما غنرسمو دابا بحال هكا. دونك هنايا نقدر نجي نستعمل 13 14 ديالي هنايا. دونك فاش يخدم الموتور راه غيتسد 13 14 غيشعل ليا لا لومب فيغ ديالي. دونك هو الموتور شاعل البوله الخضراء شاعله. دابا الا بغيت ندير العكس، يعني لا لومب روج كتشعل فاش يكون الموتور طافي ماشي فاش يكون شاعل. يعني خصني واحد لو كونتاكت اللي كيشعل يعني كيتسد فاش تيكون الموتور طافي، يعني فاش يكون الكونتاكتور طافي، وكيتحل فاش يكون الكونتاكتور خدام يعني مسدود. ما عنديش هاد الكونتاكتور، ما كاينش. الكونتاكت الوحيد اللي عاطي لي الكونتاكتور هو 13 14 وتيخدم بالعكس ديال هادشي. دونك شنو كندير؟ كنضطر نزيد كونتاكت اضافي اللي هما لي كونتاكت اوكسيليير كنركبوه على الكونتاكتور وكيعطيني كما شفنا قبيله جوج ديال لي كونتاكت اوفير وجوج فيرمي اللي هما ان سي نورمالمون فيرمي. دونك لي كونتاكت اللي هما نورمالمون اوفير راه بحال 13 14 نفس الخدمه ديالو. لي نورمالمون فيرمي تيديروا المقلوب، يعني فاش يكون الكونتاكتور طافي يعني ماشي نو اليمونتي تيكونوا مسدودين، فاش تيشعل تيتحلوا. دونك هذا هو الشيء اللي بغيت انا بالنسبه لهاد البوله، باش يكون الكونتاكتور طافي ديك الساعه انا فاش بغيتها تشعل كنسميوه نفس السميه ديال الكونتاكت ديالي ديال الكونتاكتور عفوا. وهنايا راه كما قلنا راه كما شفنا قبيله بالنسبه لي كونتاكت اوكسيليار راه كنا كيعطينا جوج محلولين جوج مسدودين، غتبقى عندنا الاختيار ديك الساعه شكون هما هاد الجوج اللي نخدمو بهم. دونك عندكم بالنسبه للمسدودين عندك 61 62 اولا 71 72 اللي بغيتو. وهنايا بما انه ولا عندي كونتاكت اوكسيليار نقدر حتى بالنسبه لهنا 13 14 الا بغيت نخدم به نقدر نخدم يا اما ب 53 54 اولا ب 83 84 اللي هما دابا ولاو تزادوا عندي فاش زدت هذاك الكونتاكت اوكسيليار فوق من الكونتاكتور ديالي. دونك احنا دابا حصلنا على ان شيما ديال الديماراج ديريكت. دونك انا درت هادشي هذا باش مبغيتكمش تحفظوا لي شيما اللي هما تقدروا نقولوا بين قوسين تحفظوهم، ولكن من الاحسن تعرفوهم منين جاو. كما درت دابا انا وريتكم منين جا هادشي. الهدف ديالي كان نبرونشي الموتور ديريكتوم مع الريزو، بقيت تنزيد ليه كونتاكتور باش نتحكم فيه عن بعد يعني باستعمال السيركويت كومون. شويه زدت الحمايه ديال الرولي مانيتو تيرميك اتسيتيرا. ولكن دونك شنو بغيت نقول لكم هو انه لي سيركويت دو بويسونس هادو اللي غادي نشوفو لي ميم كيتغيروش. قال لك دير لي ديماراج ديريكت نفس هاد السيركويت بويسونس غدير. قال لك دير لي ديماراج ما عرفتش ايطوال تريونغل نفس السيركوي غادي تبقى ديرو دائما بالنسبه للسيركويت بويسونس. ولكن بالنسبه للسيركويت كوموند ما عمركم تقريبا ما غتعاودوا نفس السيركوي الا تعاود لو ميم فونكسيونمون. كل ما كيتغير لو كايد شار اللي عندك كل ما السيركويت كوموند كيتزاد فيه ولا تيتنقص منه. يعني السيركويت كوموند ما عندها حتى معنى تحفظوه ولا حتى معنى لانه كيتغير. المهم هو انك تعرف تجبد السيركويت كوموند انطلاقا من واحد الكايد شارج، يعني انطلاقا من واحد
طريقة الاشتغال باغي تحققها نتايا. سيركوي دو بويسونس ماشي مشكل الا حفظتوه، ولكن انا تنفضل انكم تفهموه وتعرفوا تلقاوه لراسكم. سيركوي دو كوموند تما خصك ما تضيع وقتك تحفظو. المهم هو انك تعرف تجبدو، تعرف ترسمو لراسك، تقرا مثلا، حيت في الامتحانات هادي كيتعطى كايد الشارج يقول لك عندنا واحد الموتور ولا جوج موتور ولا ثلاثه ولا ما عرف، بغيناهم يخدموا بهذه الطريقه. الاول يشعل بالديماراج ديراكت مثلا، الثاني دوز واحد المده عادي يشعل شويه تفاضل الى اخره. يعني انت تولي كتعرف تمانيبيولي هاد لي كومبوزون الكتريك وتصاوب بهم دي سيركويت كوموند. هذا هو الهدف ديال هادشي كامل. دونك دابا هو الشيما عندنا، ياك؟ غادي نحاول هاد الشيما اللي شفتو دابا ندير التي بي ديالو. يعني واخا دابا حنا تنخدمو عن بعد، نوريكم كيفاش نخدم التي بي ديالو، يعني نبرونشيه نصاوبو يعني اون براتيك. اذا غادي نحاول نبرونشي هادشي زعما بحال خدامين يعني بالبراتيك. كنحاول نصاوب السيركوي دو بويسونس بالحمر والسيركوي دو كوموند نديروه بالازرق. كاينين لي كومبوزون كيما قلنا اللي غادي يكونوا راكبين في البويسونس وفي الكوموند بجوج. انا كما كتشوفوا عندي الكونتاكتور راه راكب عليه ان كونتاكت اوكسيليير ولاصق فيه لو غولي تيرميك، وعندي دونك لي بوطون بوسوار رسمتهم خارج لابواط ديالهم باش تشوفوا البرونشمون ديالهم، وثلاث البولات والشيما ها هو قدامي. دونك النصيحه اللي ننصحكم هو انه دائما الا كنتو تخدموا براتيك، راه المشكل اللي كاين هو ديال الوقت، ما عندكمش الوقت. والمشكل هو انه الا مشى توقع شي خطا ولا نسيتي شي خيط صعيب عليك. نتوما تشوفوا دابا انا غير في الورقه وداكشي كيولي مروان بالنسبه لي كابل، اما بالك بالواقع باش تتبع شي خيط راه ما غتلقاهش. يعني من الاحسن ما خاصكش تنسى. باش ما تنساش، واحد الطريقه ننصحكم بها هو ان تحطوا بحال هكا السيركوي ديالكم في واحد الورقه الوسخ، الخيط اللي تنبرونشيه تنضرب عليه حتى تنكمل. دونك انا غادي نبدا نخدم. هو السيركوي ديالي نبدا نصاوب السيركوي بيسونس مثلا ساهل. دونك عندي ثلاثه ديال الخيوط خارجين من لي فاز. دونك ثلاثه هما ناخذهم وندخلهم فين ندخلهم الكونتاكتور ديالي. دونك واحد ندخلوه ال ان هو، الثاني ندخلوه ال 2 هو، الثالث ندخلوه ال 3 ها هو. الكونتاكتور راكب فيه. دونك هما دابا شنو درت لهادو، رسمت دخلتهم نضرب عليهم ها هما، ضربت عليهم في الوسخ. نكمل ملي كنخرج من الرولي فين كنمشي للموتور. دونك كنخرج منين من تي واحد تي جوج تي تلاتة. دونك تي واحد نديها لونطري الموتور الاولى، تي جوج هي، و تي تلاتة. فوالا. شنو باقي لي؟ باقي الكوبلاج. الموتور هذا ما مكوبليش، نديرو ليه شي كوبلاج سواء ايطوال و تريونغل. نديرو ليه ايطوال مثلا. دونك الكوبلاج هو ندير كوبلاج ايطوال. هادشي بيان سور الاختيار الكوبلاج راه على حسب الريزو اللي عندي وعلى حسب لا بلاك سيناليتيك. المهم انا دابا درتو ايطوال. نضرب على هادو الخيوط اللي درت دابا، نضرب عليهم في الشيما ديالي باش من. دونك انا دابا كيبان لي انني ساليت السيركويت بويسونس. هانتوما كتشوفوا كاع الخيوط اللي في السيركويت بويسونس ضربت عليهم. دابا غادي ندوز نصاوب السيركويت كوموند بنفس الطريقه. غنبدا نخدم. دونك السيركويت كوموند نبداو. غادي نخرج من الفاز، نختاروا شي فاز هنايا نخرج منها. وفين غندخل؟ غادي ندخل لونطري ديال الرولي اللي هي 95 كما كتشوفوا في الشيما اللي عندنا هنايا. نخرج مثلا هي الفاز، نخرج من ال ان مثلا. هنا السيركوي دي بويسونس راه هو السيركوي اللي هو مونوفازي. نخرج وغندخل 95. ها هي سيدي 95. هانتوما شوفوا ديجا بداو الخيوط شي تيدوز فوق من شي. ملي غندخل 95، دونك هذا هو هاد الخيط هذا اللي هنايا في الديبار بالنسبه للشيما ديالي. خصنا نعاود نرسمو.
قلنا ناخد واحد الخيط من هنايا وغنديه 95، ها هو نضرب عليه سيدي في السيركويت. صافي دونك هذا التصغير اللي منا درتو. ملي غنخرج من هنا فين غنمشي؟ غندخل لونطري ديال لاغي. دونك انا نخرج من هنايا وغنمشي لونطري ديال لاغي بغيتي تبدا من هنا بحال لونطري بحال السورتي ديالو، غير هو الا اختاريتي واحد الجاي لونطري صافي. دونك هاد الجاي لونطري صافي. دونك الجهه الاخرى ولات هي لا سورتي. نضرب عليه في السيركوي يعني في الشيما. ها هو حيدتو. ملي كنخرج من لاغي فين كنمشي؟ عندي جوج خيوط، واحد غادي يدخل للمارش وواحد غيمشي ل 13. دونك اللي غيمشي للمارش لونطري ديال المارش ها هو نضرب عليه هو هاد الخيط هذا، واللي غادي يمشي ل 13 من هنا من نفس البلاصه غادي يخرج وغادي يمشي ل 13. 13 ها هي نضرب عليه في الشيما. انا زعما كرا رسمته. نكمل. دونك دابا عندي لا سورتي ديال المارش. منين غادي نخرج من المارش؟ عندي جوج خيوط، واحد غادي يمشي ل 14. دونك ها لا سورتي ديال المارش، نخرج من هنا وغادي نمشي ل 14. نضرب عليه في الشيما يعني رسمته. وواحد غادي يمشي من تما غيمشي ل A1 ديال الرولي ديال الكونتاكتور عفوا. غادي يمشي من هنايا ل A1. دونك A1 رجعت للور، ما عنديش كيفاش ندير باش نبينها لكم. دونك هو مشى ل A1. نضرب عليه نزيد نعاود نرسمو. هو جاي هكا غادي يمشي ل A1. ها هي A1 كاينه اللور ما كندير ليها. نضرب عليه كما قلنا هنايا. هو هذا. والاخر اللي غادي ل 14 رسمته حتى هو. شنو مازال ليا؟ مازال ليا خيط واحد كيخرج من A2. دونك A2 كاينه في الجهه الاخرى، وفين كيمشي للنوتر. دونك من A2 دونك A2 راه كاينه اللور حتى هي، كاينين منها جوج وحده مقابله مع الاخرى، وكيمشي للنوتر ها هو. دونك انا ساليت نرسمها. نضرب عليه السيركويت كومون. انا ساليت السيركويت كومون. دونك هادشي هذا كامل ساليتو. شنو باقي لي؟ باقي السيناليزاسيون. البولات نديرهم مثلا بشي لون اخر، نديرهم بالخضر مثلا. دونك البولات عندي الخيط الاول خارج من 13، اولا كيما قلت لكم باش يجد الخيط يتزاحموا عليكم ناخذ من لوكسيليير. انا عندي ان كونتاكت اوكسيليير، ناخذ شي كونتاكت اوفير في لوكسيليير. دونك هذاك الكونتاكت اوفير اولا خصني نجيبو منين؟ نجيبوه من 95 ديال الرولي تيرميك، يعني يجي من الفاز. من هنايا غادي نمشي نعاودها نخرج من هنا وغنمشي فين؟ غنمشي لونطري ديال داك لوكسيليير كما قلنا بلا ما ندير 13 14 لان يتزاحموا عندي فيه الخيوط. ناخذ شي واحد اوفير مثلا 53 54. دونك ندخل مثلا من 53 ولا ندخل من 54 اللي بغيتو بحال مني ها هو. دونك درتو نضرب عليه كما قلنا هو ضربت عليه. شنو دابا؟ غادي نخرج من الجهه الاخرى وهي 54 وغادي نمشي لونطري ديال البوله الخضراء. نخرج من هنايا وغنمشي لونطري ديال البوله ديالي مثلا من هاد الجهه هي لونطري. ساليتو دائما نضرب عليه. نزيد تاني شي خيط اخر. دونك الخيط الاخر اللي عندي خارج من من دائما من نفس البلاصه من 95. ومن عندنا 95 ولاو فيها جوج خيوط تزاحموا عندي تما الخيوط. ناخذ من البلاصه الاخرى اللي هي ديال هاد لوكسيليير هنايا ناخذ منها. دونك لونطري د لوكسيليير 53 راه لاصقه مع 61. فين هي 61؟ ها هي حداها نيت لاصقه حداها.
ومنين نخرج منها غادي نضرب عليها بعداك في الشيما. ها هي دونك هاد الخيط هذا اللي هنايا اللي بيناتهم، هذا الخيط انا درتو. ومنين غادي نخرج من 62 غادي نمشي فين؟ غادي نمشي لونطخي ديال البوله الحمراء، مثلا نقولوا لونطخي ديالها هي هاد الجهه هادي. درتها في الشيما، درتها في زعما كابليتها، نضرب عليها في الشيما. نكمل شنو عندي تاني؟ عندي لا لومب ديال الديفو. دونك لا لومب ديال الديفو الخيط الاول ديالها جاي من 97 منين جايه حتى هي جايه من الفاز. دونك ناخذوها من هاد 61 اللي درنا دابا، ونمشي فين؟ نمشي ل97. ها هي نتوما شوفوا دابا انا غير بالستيلو وكلشي صعيب باش نراجع، صعيب نضرب عليها هنايا ونخرج من 98 ونمشي لونطخي ديال البولا ديال الديفو. كما قلت لكم هاد الطريقه فاش كترسم الحاجه، فاش كترسم الحاجه وتضرب عليها هكا كتضمن انك ما غاديش تغلط، ما غاديش تنسى حتى شي خيط. الا نسيتي شي خيط تلقى راسك ما ضربتش عليه وغتمشي ليه ديريكتومون وغادي تبرونشيه. دونك انا درت هذا، نضرب عليه من 98. دونك قلنا نخرجو من 98 ونمشيو لا لامب اورانج. ها هي نضربو عليه. ها هو دونك شنو اللي بقى لي دابا؟ مازال مركبتش البولات من هاد الجهه هادي. نركبوها. دونك البولات بثلاثه راكبين، وفين غادي للنوتر، يعني نركبوهم في اجوج. دونك هاد البولات بثلاثه غادي نجمعهم هنايا، هادي مع هادي مع هادي، وغناخد واحد الخيط من وحده فيهم ونديوه لاجوج. دونك اجوج راه مدوبله، دونك الا باش يتزاحموا لك الخيوط في اجوج من الجهه الاخرى. هنا نتوما كتشوفوا كما قلت لكم راه غير بالستيلو القضيه ولات شي فوق شي، صعيب نراجع ولا نتبع شي خيط. هنايا اجوج انا نبرونشي في نفس الاجوج اللي هنا، سينو ممكن تبرونشيو في اجوج الاخرى اللي كاينه من الجهه الاخرى، لا باش يتزاحموا لكم الخيوط. ودابا انا تاكدت انني برونشيت كلشي، لان فاش كنرجع للشيما كنلقى راسي ما نسيت حتى شي خيط، كاع الخيوط كلهم ضربت عليهم. دونك فوالا دي الطريقه اللي كنصحكم تخدموا بها، لان الوقت ما كاينش سواء في الامتحان سواء في القسم في لي تي بي. دونك حنا شفنا دابا اليوم ديماراج ديريكت، ان سول سونس دو روتاسيون. نحاولوا نديرو هاد لو تي بي في الحصه الجايه. و دونك الحصه الجايه الا خدمتو بسرعه وقدكم الوقت نعطيكم الشيما ديال دو سونس دو روتاسيون، يعني كيفاش هاد لو شيما هذا نيت اللي درنا دابا نزيدو فيه تعديلات يولي الموتور عندي جوج ديال لي بوطون مارش، يعني نقدر نشعلو يدور في هذا الاتجاه، نطفيه ونشعلو يدور في الاتجاه المعاكس.